السلام عليكم. اليوم غنديرو الدرس ديال جيراند اند انفينيتيف باي حارس بدر. نبداو بجيراند. اول حاجه introduction تعريف. شنو هو جيراند؟ جيراند is a verb that is used as a noun. It is formed by adding ing to the root of the verb. يعني الجيراند هذا هو في الاصل فعل كيتستخدم على شكل اسم. الطريقه باش نصاوبوه سهله، كنديروا لي ان جي في الاخر، كنشدو الفيرب كنديروا لي ان جي في الاخر. بقاو هاد الاي ان جي درناهم في دروس قبل كيفاش نزيدو اي ان جي للفيرب، بحال كنديرو البريزنت بارتيسيبل ولكن كنستخدموه كاسم. example read reading play playing dance dancing. اوكي، واحترموا القواعد ديال الاي ان جي ملي كتبغوا تزيدو الفيرب. ندوزو دابا how to use it، كيفاش نستخدمو هاد الجيراند. جيراند can be used as the subject of a sentence، يعني الفاعل للجملة. For example, learning foreign language is not easy. Learning foreign languages is not easy. يعني تعلم اللغة الأجنبية ليس سهل. Okay, learning here is used as the subject حقاش اسم. The object of certain verbs. I really enjoy reading comics. I really enjoy reading comics. يعني كيعجبني نقرا كوميكس، الكتب ديال المانغا ولا ديال لي بون ديسيني. I really enjoy، ورا enjoy كنديرو الفيرب اي ان جي، يعني كنديرو جيراند. when to use it، امتى كنستخدموه. we use جيراند after، كنستخدمو الجيراند من بعد certain verbs، بعض الافعال، ماشي كلشي ولكن شي افعال. which means there are verbs that can be followed by a gerund while others can't، يعني كاين شي افعال اللي كديروا راهم الجيراند وكاين شي افعال اللي ميمكنش ديروا راهم الجيراند. I enjoy singing، مثلا enjoy كنديروا وراه جيراند. I enjoy singing كيعجبني نغني ولا الغناء. okay. after prepositions بحال مثلا بحال in before after at etc. ما تبقى. example I drank a cup of coffee before leaving، شربت كاس القهوة قبل ما نمشي. okay. before leaving ماشي before I leave، before leaving هنا كاينه leaving صحيحة. verbs of perception. action is ongoing. verbs of perception بحال see بحال hear ديال الحواس ديال سميتو. action is going on، قلبوا عليهم هاد الافعال هادو، ولكن بشرط ان تكون هذيك الحدث يعني في طور الفعل، يعني كيوقع، يعني بحال تنقولوا continuous، ماشي الحدث سالا. شي مثلا وهذاك النهار راه شفت واحد الشفار، شفت يعني شفتو هذيك الساعه سالا، راه تنشوف فيه دابا تيشفر. اوكي، يعني في هذه اللحظه هذه، يعني هذيك الساعه كنديروا وراه الجيران. فور اكزامبل I saw him changing the locks، شفتو كيبدل في القفل، في القفوله، شفتو كيبدل في القفوله، يعني شفتو كيدير واحد الفعل. اوكي، يعني خدام فيه، ديك الساعه كندير وراه اي ان جي. هذه لا ليست ديال الافعال اللي تكون وراها كما قلت هاد الافعال هادو اللي تيكون وراهم جيراند. بالنسبه لهاد الافعال اللي كاينين مسطرين تحتهم the underlying verbs are used with the full infinitive too، يعني هاد الافعال اللي تحت مسطر كنستخدمو يا اما مع الجيراند يا اما مع الانفينيتيف. الانفينيتيف غنقراو ندوزو ليه من بعد. اوكي، the gerund is used similarly after the following expressions. كاين بعض التعابير اللي كنستخدمو وراهم جيراند، مثلا it's no use ولا it's no good. example it's no use crying over spilled milk. okay, it's no use crying over spilled milk. it's no use وراها كتبعها الجيراند. for example Tom is busy looking for a job these days. okay, is busy كنتبعوها gerund. now let's move to the infinitive. definition. the infinitive is the to form of the verb، يعني infinitive هو الفيرب ما مصرفش، كنت غندير ديك تو في الاول. there are two forms of the infinitive، كاين جوج انواع ديال الانفينيتيف. there is bare infinitive without to، يعني الانفينيتيف اللي مفيهش تو، تكون غير الباز، غير لا باز ديال الفيرب. and full infinitive with to، والانفينيتيف الكامل تكون فيه تو. مثلا learn هذا bare infinitive،
على الفيرب نيشان كما تنقولوا هنا الفيرب حرفي. و to learn هو الفول انفينيتيف في هذيك تو. هذا هو الفرق صافي. الفيرب انفينيتيف ما تكونش فيه تو والفول انفينيتيف كتكون فيه تو. بجوج كيعتبروا انفينيتيف يعني ما بصرفش الفيرب. examples read verb infinitive, to read full infinitive, play to play, dance to dance وهكذا. okay how to use كيف نستخدموه. you can use the use an infinitive as كما في الأول subject of a sentence ولا the object of a sentence. to learn is important و the object he wants to learn يعني باينة كتستخدمو كفعل للجملة ولا ك object. okay when to use it. we use the full infinitive after. كنستخدمو full infinitive من بعد الأفعال ماشي كلشي which means there are verbs that are followed by full infinitive while others can't كما العادة. the teacher agreed to postpone our test. يعني الأستاذ وافق باش يأخر ويأجل الفرض. the teacher agreed. agree كنتبعوها full infinitive. to postpone ما كنقولوش agreed postpone تنقولوا agreed to postpone. certain adjectives بعض الصفات بعض adjectives. example I'm proud to be a teacher. أنا فخور بكوني أستاذ. I'm proud to be مش I'm proud be. I'm proud to be a teacher. we use full infinitive after the only, the last, the first, the second, the third. ordinal numbers كاملين تنقولوا لهم هذيك the first, the second, the third ولا the only or the last. for example Henry Ford was the first to use flow production in a car factory. okay the first بأنها to use. double H words. double H words بحال what, when, where and so on. can you tell me where to put the chairs. can you tell me where to put the chairs. where بأنها البير infinitive. لاحظ معايا هنا هاد where هادي جات وسط ديال السؤال ماشي بدينا بها السؤال جات في الوسط ديال السؤال. بدينا بها السؤال كتنص على الانتروغاتيف كنخدموا القاعده العاديه ديال الانتروغاتيف. ولكن هنا كاينه وسط السؤال تبعناها فول انفينيتيف ماشي ديما بطبيعه الحال ولكن ملي كتكون ضروره. verb plus object بعض الافعال كنكون تابعهم الاوبجيكت ديالهم اما يكون اسم اما يكون pronoun ما كيهمش كنديروا راهم فول انفينيتيف. for example I want you to come with me. بغيتك تجي معايا. I want you ها الفيرب ها الاوبجيكت لقاش you هنا is object pronoun ضمير ديال المفعول ماشي ضمير ديال الفاعل ماشي subject pronoun. I want you to come with me. to come تبعناها verb plus object. we use the bare infinitive الانفينيتيف العادي من بعد المودل verbs. model verbs قريناهم من قبل. example Tom can't speak Spanish at all. can't كيتبع البير انفينيتيف تنقولوش can't to speak تنقولو can't speak ولا can speak. ديما الفيرب اللي كيتبع المودل فيرب تيكون bare infinitive. ورا make and let بالافعال ديال make and let. for example my teacher wouldn't let me leave. wouldn't let me leave. okay bare infinitive كما قلنا قبيله في الفول انفينيتيف تيكون عندنا مثلا فيرب وتابعوا الاوبجيكت وهنا كنديروا الفول انفينيتيف ولكن في هذه الحاله ديال let و make كنديروا البير انفينيتيف ماشي الفول انفينيتيف. she made me finish my class work. she made me finish my class work. made هو الباست ديال make finish بير infinitive. some verbs of perception كما قلنا قبيله غير هو الفرق ما بين هادو ديال الجيران اللي قرينا قبيله وهادو ديال البير انفينيتيف الاكشن از كومبليت يعني الحدث الفعل كامل. verbs of perception بحال see watch hear and so on كاين بزاف قلبوا عليهم. okay example I saw her open the fridge. I saw her open the fridge فتحات ثلاجة صافي سهل الفعل. okay ماشي بحال قبيله changing the locks يعني تيبدل. هنا open صافي مرة واحدة فتح سهل الفعل. قلنا هنا البير infinitive I saw her open the fridge. okay special cases هما full infinitive and gerund.
كاين بعض الافعال تيكونوا فيهم بجوج، يعني في البير انفينيتيف وتيكونوا حتى بالجيراند، بحال مثلا attempt begin seize forget. اوكي، هادو تيكونوا مع الفول انفينيتيف ولا مع الجيراند، تقدر تستخدم وراهم اللي بغيتي. example Tom stopped to smoke 15 years ago ولا Tom stopped smoking 15 years ago، بحال اللي درتها فيهم صحيحه. she hates watching horror films she hates to watch horror films بجوج صحاح. كاين شي افعال كيكون بحال كي درتي الجيران كي درتي الفول انفينيتيف، ولكن عافاكم فول انفينيتيف ماشي البير انفينيتيف. اوكي، ندير لا ليست ديال الافعال مع الفول انفينيتيف. كما العاده الافعال اللي مسطرات تحتهم راهم كيستخدموا حتى مع الجيران، ما تبقى راه مع الفول انفينيتيف. هادو بعض الادجكتيفز اللي كتستخدموا مع وراهم فول انفينيتيف. verbs plus objects plus full infinitive، الافعال اللي كيكونوا راهم objects تبعهم full infinitive، ماشي كلشي طبيعة الحال ولكن بعضهم. هادو بالنسبة للبير infinitive المودلز الافعال اللي كيكونوا وراهم الاكسبريشنز اللي كيداروا وراهم البير infinitive. هادو full infinitive والجيران عاودنا معهم ثاني مرة أخرى، الافعال اللي يكون بحال يعني بحال مثلا هاد prefer بحدا و recommend بحدا، ماشي prefer recommend. اوكي نسينا هاديك هنا. اوكي now let's move to practice. هادو من الامتحانات ديال البكالوريا ديال العلوم الانسانيه. نشوفوا الطريقه كيفاش ممكن يتحط هذا الدرس ديال الجيران الانفينيتيف. نقدم المثال الاول، عطيك اختيارات، عطيك ستارت بير انفينيتيف، ستارتين جيران، ستارت فول انفينيتيف. اكتب هنا we are interested in a new project with your company. كما العاده حبسوا الفيديو تسالي وشوفوا شنو كاين هنا. اش غادي نديرو؟ واش غنديرو في بير انفينيتيف جيراند ورا فول انفينيتيف؟ الا لاحظتوا هنا كاينه ان preposition، يعني في هذه الحاله اش غنديرو؟ نديرو جيراند. we are interested in starting a new project with your company. الا بغيت تعرف شنو غدير هنا اول حاجه كتشوف اشنو اللي قبل هذه. هنا عطيك اختيارات، هذه الحاله الاولى. الحاله الثانيه مثلا 3 the guide advised the tourist to following the map. هنا قال لك غادي دير غادي تصحح هاد الفولوين، هادي غتصحح، يعني كاين عندك خطأ هنا خصك تصححو. the guide advised the tourist to follow. to كيتبع ديما الانفينيتيف، to ديما كيتبع الانفينيتيف. to follow يمكن نقولوا to follow، تنقولوها كاينه وحده to follow. the guide advised the tourist to follow the map. اوكي هنا feel free me if you need more details about the job. عندك to calling كما في التمرين الاول. اختيارات في الحاله غندير feel free to call. اوكي to call feel free كيتبعها الانفينيتيف. قلبوا كاين بعض الاكسبريشنز بحال هادوها كيتبعهم فول انفينيتيف. قلبوا لهم في الانترنت شوفوا كيفاش ديروا ليهم تحفظوهم. كما كاين اكسبريشن كيتبعهم الجيران. دابا ندوزو للمشكل الاخر. كاين واحد الخطا، واحد المغالطه، واحد معلومه خاطئه عند التلامذ. اغلبيه التلامذ للاسف انه تيصحاب انه تعطيك مثلا شي تمرين بحال التمرين هذا، التمرين الاخر معطيه في الباك، تيقول مثلا put the verb between brackets in the correct form. put the verbs between brackets in the correct form. الدماغ ديال التلميذ فين كيمشي كيقول لك مثلا صرف الفعل في الزمن المناسب، هي نسبيا صحيحه، ولكن غادي تقول put the verb in the correct form يعني حط دير الشكل المناسب لذاك الفعل، حطو بالشكل المناسب. ماشي بالضروره يكون واحد الزمن من الازمنه اللي كنقراو، ماشي مثلا يكون present simple ولا future ولا past، يقدر يكون حتى الجيران ولا infinitive. مثلا هاد الجمله الاولى دي كريم come back to Morocco in 2014. عندنا in 2014 يعني simple past باينه غنديرو كاين. واخا after work as a journalist for 6 years in Canada. اش غنديرو هنا؟ عندنا after preposition بحال before. اذا اش غنديرو؟ after working غنديرو الجيراند. شتي ما كاين لا present perfect لا simple past لا حتى حاجه، جيراند after working. حضيو بحال التمارين هادو، حقاش الاغلبيه التلاميذ كيمشيو غالطين، كيسمع put the verb in the correct form تيبقى يقلب غير بالمنطق ديال
أزمنة tenses. مرة Gerund Infinitive تما داخلين في التمرين. After working as a journalist for 6 years in Canada, he has recently set his own radio station, but still needs money to develop his business. Now he's looking for someone help him with his projects. He's looking for someone. Verb plus object. Someone to help him. Okay, full infinitive. عندنا verb looking for وتابعوا someone هو object, looking for someone to help him with his project. Thank you for watching and I hope this will help you.